بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين. في درس جديد لفيزيك دو لا بروكرياسيون، إنجاب الأطفال. أول حاجة راح نتعرفو على انتروديكسيون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا الحمد لله. نبدأ في درس جديد هو ليتيكيت دو لا بروكرياسيون، إنجاب الأطفال. أخلاقيات المهنة في إنجاب الأطفال. أول حاجة انتروديكسيون، مقدمة. لا ستيريليتي، العقم. l'impossible هو العقم، هو l'impossible d'avoir un enfant naturellement، هو عدم القدرة على إنجاب طفل طبيعيا. كونكريي لي زوم إلي فام، العقم هذا يجي لي فام إلي رجالة ونساء. عندك باغاي دون نوتر كونتوني أغابو مسلمون، احنا عندنا في المسلمين لا ريبرودكسيون اي انكوراجي، إنجاب راهو مشجع باغ الإسلام. في الحديث دو لا بروفيت، النبي صلى الله عليه وسلم عنده حديث فيه على الإنجاب. لو جور دو لا résurrection، يوم القيامة. Le prophète sera fier de l'importance numérique de sa communauté et les croyants sont encouragés à son reproduite. النبي صلى الله عليه وسلم راح يفتخر بنا نهار القيامة بعدد تاع المواليد. عندك دي ديفيرون ميثود دو لاد دو لا بروكرياسيون، مختلف الطرق التي تساعد على الإنجاب. تسمى هذه تاع العلم، ومن بعد نشوف نظرة الإسلام فيها. أولا لانسيميناسيون ارتيفيسيال افيك لو سبرم دو كونجوان، النطاف تاع الزوج. لو كونجوان هو الزوج. الطريقة الأولى هي لانسيميناسيون ارتيفيسيال، اسمها IAC. عندك بي هي لانسيميناسيون ارتيفيسيال افيك لو سبرم دان دونور. لو سبرم ماهوش تاع الكونجوان، هنا لو سبرم تاع لو كونجوان الزوج، هنا لو سبرم ماهوش تاع الزوج، تسمى نطاف تاع واحد آخر. عندك سي لا فيكونداسيون اون فيترو، هي التلقيح في الأنبوب. هي ترانسفورماسيون لومبرال، هي تسمى يجيبو في أنبوب يديروا الإلقاح ومن بعد يعاودوا يزرعوا لومبريو في رحم الأم. عندك دي هي دون دوفوسيت، تسمى إعطاء بويضة. تسمى ما تقدرش نمشي المبيضات، يجي بويضة وحدة من عند امرأة أخرى. عندك الثالثة هي دون نومبريو، إعطاء جنين. تسمى إذا كانوا في زوج ولا المرأة ما يقدروش يجيبوا النطاف واللوفوسيل بويضة، تسمى يجيبوا بريو من عند أخرين. عندك فهي لانجيكسيون انترا سيتوبلازميك دو لا سبرماتوزويد. لانجيكسيون هي كيما الإبرة، هي لانجيكسيون هي مهم إبرة انترا سيتوبلازميك دو سبرماتوزويد. عندك لا ميثود الثانية هي تأجيل الأرحام، لا ماترنيتي دو سبستيتيسيون مار بورتوز. تسمى إذا كان المرأة تاعك تقدر تمشي للبويضة بصح ما تقدرش بورتوز، ما تقدرش تحملها، ما تقدرش تحمل، تسمى لازم تجيب امرأة أخرى، هذا محرم شرعا. عندك لا كونجيلاسيون دو سبرم، هي تبريد تاع النطاف، ولا لا كونجيلاسيون دو لومبريو، هما لومبريو كلي كونجيليو. وعندك الأخرى هي لا كونجيلي دو لوفوسيت. لا كونجيلي دو لوفوسيت تسمى يجمدو سواء نطاف سواء لوفوسيت سواء لومبريو كلي. ننتقلوا النوع القسم الثالث هو نظرة الإسلام إلى هذه الطرق. أولا لو بوين دو في دو l'islam sur la différents le point de vue de l'islam sur la différentes techniques de le pyjama autorisé dans les pays musulmans. تسمى الطريقة تاع البيجاما راهي اوتوريزي مرخصة في البي مسلمون. عندك لانسيميناسيون ارتيفيسيال، نظرة الإسلام في لانسيميناسيون ارتيفيسيال. cette technique هي
ليسيتي راهي قانونية دون لو سول كا في فرد حالة اور لو دونور دو سبيرم معطي تاع النطاف إلي كونجوا هو الزوج ليغال الشرعي إوني بار لو ماري. تسمى الزوج الشرعي تاع المرأة هو الوحيد اللي يعطيك النطاف. متقدرش تجيب نطاف من عند شخص آخر ودير هذا مخالف للشرع. 2 لا في اي في لا اف اي في et la transformation de l'embryo نقل الجنين. cette technique هي ليسيتي هي راهي قانونية seulement فقط عندما l'œuf fécondé البيضة الملقحة بروفيا تأتي من دون لونيون اتحاد البويضة لوف تاع لا فام إلى سبيرم نطفة تاع سون إيبو الزوج تاعها. تسمى وقتها تكون هذه مرخصة ليسيتي قانونية وين تكون البويضة الملقحة تتكون من تاع بيضة الأم ونطفة تاع الزوج تاعها. ننتقل الثالث وهي لماغ دو سبستيتيسيون. si une femme ne peut pas porter d'enfant متقدرش تحمل l'enfant mais toujours si ovaires عندها بويضة un ou plusieurs ovaires sont privés seront fécondés en vitro avec le sperme de sa mari. L'embryon obtenu au but de 48 ساعة est déposé dans l'utérus dans notre femme qui resteront 9 mois après l'hypoportie aux deux. Substitution pourrait être de la deuxième épouse de la mariée qui aura donné son sperme pour la fécondation de l'œuf provenant de la première femme. هذا ما تيسر اليوم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.